طبعا اهم شغلة بهاي المقطع انه مو الفكرة اللي اعطاني اياها، مو انا، الفكرة مو مني، الفكرة من ابن عمي، وهو اللي قال لي اياها الفكرة. رابط قناته بتلاقوه تحت بالوصف. بتمنى تشتركوا فيها لانه الصراحة هو اللي شجعني لحتى اعمل هالقناة. وخليكم مع المقطع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معكم عبد الرحمن طيب من قناة اكس عبود اكس. اليوم بدي اورجيكم كيف نفتح ال يعني ال الزوايد تبع السلاح، او مثلا بدنا نضيف له كمان، بدنا نخلي فشكة الرصاص تبعه اكتر، او بدنا نطور مثلا تبع بدنا نطور القناص، الناضور تبع القناص مثلا بدنا نغيره وبدنا نقويه، وبدون اي جهد واي شيء بتعملوه. بس خليكم مع المقطع. طبعا اول شيء بدكم اياه، بدكم هذا الشرط لازم يكون عندكم اياه، لازم يكون عندكم سلاحين باي يعني لازم يكون، يعني بتفوتوا هون مثلا لازم يكون عندكم هذا السلاح وهذا السلاح، هاد وهاد، مو ضروري هن نفس السلاح يعني، بس المهم يكون عندكم سلاحين. بعدين انا هلا مثلا بدي افتح من شيء، من اي وحده، مثلا بدي افتح شغلات من، لا من هذا السلاح خلينا نفتح، بدي افتح شي شغله من هي، من الناظور تبع القمص، بفتح عليها. وبعدين بدي اجيب شي وحده بدون جهد وبدون تعب. هلا اول شي مثلا نختار الوحده، مثلا هي بدنا نحن، شوف شو بنعمل، بنكبس عليها اول ما تطلع دغري من ايه بنرد ونفوت. لا مثلا بدنا هذا الناظور نحن مشان ما ايه بنحطه هي. هلا بنفوت هي، نحط هذا الناظور ودغري من ايه بنفوت. شو صار؟ عفوا بس كان في خطأ صغير، يعني الراوتر وقف وراحت الشبكة، وهلا ردت اجت. هلا شو بدنا نعمل؟ اول شي بنفوت على تعبئة الذخيرة، ومثل ما قلت لكم لازم يكون عندنا سلاحين. بنفوت على هون، وبعدين بنفوت مثلا نحن بدنا نجيب غير وحدة من هي. طبعا انا جايب اخر وحدة مثل ما لكم شايفين، محطوط عليها قفل، بس محطوط عليها هي الصفرة، يعني عنا اياها ليك هي. هلا شو بدنا نعمل؟ مثلا نحن بدنا نجيب هي، شو بدنا نعمل؟ شوف شو بنعمل، بنكبس هيك، نستنى شوي دغري بنطلع، بنكبس هيك، مجرد ما طلع دغري بنعمل هيك، مجرد نعمل هيك دغري بنطلع. ايه ليك صارت. احيانا بتطول شوي، بس مجرد ما تطلع لازم تقيموها. بعدين شو بدكم تعملوا؟ بتعملوا هيك، بتحطوا السلاح، بعدين بتردوا بتحطوا هداك السلاح وبتحطوا جاهز، بتصير وقتها عندكم. اذا ما عملتوا هالشغله ما بتضل محفوظه وبصير عندكم هاد، بس هاد بيروح، يعني اللي انتو جايبين، اذا جايبين واحد تاني بيروح. بدكم تردوا تعملوا نفس العملية، يعني بعمل هيك، بعمل هيك بطلع، بعمل هيك وبطلع، بعمل هيك وبطلع، بعمل هيك وبطلع، بعمل هيك وبطلع، وبس. وهلا بنعمل هيك، نحط جهز، نعمل هيك، نحط جهز، وخلص القصة هي. هذا هو كل الشرح. طبعا فيكم كمان تساووا ببعض الاشياء الثانية، هالشغلات مثلا بهذا الفرد بدنا نحن نضيف له مثلا من هي، نعمل هيك ونحط هيك، نعمل هيك ونحط هيك. بس بدي لكم وبدي رد لكم، لان انه لازم يكون عندكم سلاح تاني مشان تقدروا تعملوا العملية، ما بصير بدون سلاح تاني من نفس الفئة يعني. ايه هيك طلعت. اخس يا أخي. ايه لا بلا لساتها. هلا بنعمل هيك، نحط جاهز، بنعمل هيك، نحط جاهز، صار تمام. وبس هذا هو كان كل الشرح. ان شاء الله يكون يعجبكم الفيديو، لا تنسوا اللايك والاشتراك اذا ما كنتم مشتركين بالقناة، ويلا باي. ما ينتهي المقطع بدي ارد لكم اشتركوا بقناة ابن عمي، لانه هو اللي اعطاني الفكرة، هو اللي قال لي على الطريقة، وبتمنى تشتركوا فيها لانه هي يعني فيها شغلات حلوة لماينكرافت وللالعاب. ويلا باي.